رضا بهلوي، شو يعني؟ ليش سمى حاله رضا بهلوي؟ عشان تعرفوا مصيبة الأكراد في تاريخه. رضا شاه المعروف عنه أنه رجل من مازندران، من إحدى قرى مازندران شمال إيران. ويقال أنه لما صار ملك إيران، هو كان قائد عسكري وصار ملك إيران، اتخذ لقب لنفسه هو بهلوي. يقال أنه كردي الأصل، من الأكراد الذين يعيشون في مازندران ومن عشيرة البالاني. قلت لك البالاني عشيرة كبيرة يعني في كردستان الجنوبية والشرقية، ويقال أنه أصله من عشيرة البالاني التي سبق ذكرها، العشيرة الكردية المعروفة. بالاني يعني بهلوي، بالاني بالضبط هي يعني بهلوي باللغة الكردية والبهلوي. فيقال أنه من البالاني، وما حاب يقول أنا كردي بصراحة، فسمى نفسه بهلوي. ويقال أيضا أن الدليل على ذلك الحرس الخاص لعائلة البهلوي له، لرضا شاه ولابنه محمد رضا شاه الشاه السابق، كان حصرا من الكرد. الحرس الملكي الخاص لرضا شاه وابنه هم فقط من عشيرة من الكرد، ما يعينون أي قومية أخرى في إيران، في حرسهم الخاص هو الكرد فقط. فرضا الشاه كان ممتعض من كلمة بيرسيا وكلمة فارس التي تطلق على هذه البلاد. فرفع سنة 1935 رفع قضية سنة 1935 لعصبة الأمم، قبل ما في قبل الحرب العالمية الثانية يسموها عصبة الأمم، بعدين صارت الأمم المتحدة. قال هذا الاسم ما يدل علينا وعلى الشعب اللي ساكن هون وعلى البلاد اللي احنا نسكن فيها، رجاء غيروها إلى كلمة إيران. وفعلا الأمم المتحدة غيرتها إلى كلمة إيران، لكن هم يلفظوها إيران. احنا الكرد الوحيدين اللي نلفظها إيران. الكردي ما يقول إيران، إيران، الكردي يقول إيران، وهو هذا هو اللفظ البهلوي والذي تعني الآريين. هي كلمة قديمة ترجع إلى آلاف السنين يعني مضى. فهذه هي قصة رضا شاه. رضا شاه فرض البهلوية، تعليم البهلوية في بعض المدارس، وغير كثير من اللغة الفارسية. جبر اللغويين الفرس في إيران الإيرانيين أن يستعملون الكلمات البهلوية بدل الكلمات العربية والتركية في لغتهم، وإلا الفارسية ولحد الآن الفارسية 30% منها لا زالت عربية، لكن في عصر رضا خان كانت نصف أو 60% من اللغة الفارسية كانت عربية. مع محاولات رضا شاه تغيرت إلى 30. هو أجبر لهذا. تشاهد الفارسية فيها كلمات بهلوية قديمة أصلية، هاي مو من اختراعهم، لا، رضا شاه فرض عليهم فرض، بينما هي موجودة في لغتنا. لهذا هنا الشغلة المهمة جدا، إياك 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 يا كردي لما تقرأ الأشعار الكردية القديمة، خاصة ملاي الجزيري، مولوي، أحمدي خاني، بابا طاهري، همداني، هاي الكلمة فارسية، إياك، هاي كلمة بهلوية أصلية ورثناها من آبائنا وأجدادنا، وليست كلمة فارسية. أنت جاهل ما تعرف اللغة البهلوية، لهذا ما تعرف تقول هذا فارسي. لا، هاي مو كلمات فارسية، هاي كلمات نازلة إلنا مباشرة من أجدادنا عبر لغتنا الكردية.